السلام عليكم. يوم سعيد، جمعة مباركة. عندي ملاحظة بسيطة جدا، وعندها علاقة بملف ديال سليمان الريسوني والاعتقال ديال نور الدين العواج. نور الدين العواج ما تنعرفوش، ولكن المغاربة كلهم أصبحوا يعرفونه بالوقفات ديالو، بالتضامن ديالو، بقوة الخطاب ديالو، بالشعارات ديالو واللايفات ديالو، اللي من خلالها تيتضامن مع المظلومين وتيتضامن مع المعتقلين، وفي نفس الوقت يحاول يفضح الوجوه ديال الفساد في الدولة المغربية اللي العالم كله تيقول بأنه راه كاين. العالم كله تيقول بأن راه كاين تعذيب في المغرب، العالم كله تيقول بأنه راه الناس تدير إضرابات على الطعام، العالم كله تعرف بأن المغرب تعتقل الصحفيين. واش كاين شي صحفي في إسبانيا معتقل؟ واش من الصحفيين في إسبانيا كلهم عياشة، كلهم تيقولوا عاش الملك؟ يكتبوا على الملك الإسباني وفضحوه وتكلموا على المسؤولين وعلى الوزارة. ياك ساركوزي دخل التحاكم. واش كاين شي صحافي في فرنسا في الحبس؟ واش كاين شي صحافي في ألمانيا في الحبس؟ واش كاين شي صحافي في الميريكان في الحبس؟ وبالتالي كيفاش تتقبلوا دابا نتوما بهاد الازدواجية المعايير تقنعوا الشعب وتقنعوا العالم بأنكم نتوما راكم زوينين، وبأن غير هذوك الناس اللي خايبين؟ حنا عارفين بأنه الصحفيين اللي ساكتين واللي ما قادينش يتكلموا واللي ما قادينش يتكلموا على الواقع الحقيقي ديال المغرب، عندهم إما طريف ديال الخبز، وإما عندهم ملفات متورطين فيها، أو ما عندهمش اهتمام نهائي بالشأن الحقوقي. عنده اهتمام رياضي أو فني أو إلى آخره، أو صافي. وبالتالي السؤال ديالي هو كيفاش حنا كمناضلين زعما كالناس الحقوقيين والجمعيات إلى آخره استطاع المخزن أنه يضبط لهم الرقعة أو الملعب فين يلعبوا فيه. وبالتالي علقوا بأن جميع الحقوقيين، جميع المناضلين، جميع كذا وكذا وكذا وكذا، استطاع المخزن أنه يأطرهم في الملعب ديالو، وأنه يفرض عليهم القواعد ديال اللعب ديالو، وبالتحكيم ديالو وبالفار ديالو وبالجمهور ديالو وبالصحفيين ديالو. وبالتالي احنا كلنا انضبطنا لهذه الضوابط اللي فرضات الدولة المغربية، الدولة المخزنية، على كل الفاعلين الحقوقيين. وكلنا خرجنا البارح تنقولوا بأن نور الدين العواج تهم ثقيلة. شنو دار نور الدين العواج؟ واش قتل؟ واش اغتصب؟ واش كذا؟ إهانة هيئات منظمة، مؤسسات كذا إلى آخره. بس راه ممارسة أي مواطن من حقه يقول بأنه ما عجبتنيش هاد الدولة هذه. انا تيبان لي الدوله المغربيه، واخا بلاتي دابا لما تخرجوا نتوما الاعلام ديالكم تضروا تسبوا في الدوله الاسبانيه والدول الاخرى والمانيا وراعيه الارهاب وكذا الى اخره، واش هادشي ماشي جرائم؟ واش هادشي في نظركم نتوما اللي تديروه الاعلام والسليمي منار السليمي وكذا الى اخره ويضل يعاير في الدول وفي الرموز ديالها، واش ماشي جرائم هذه؟ كيفاش دابا نتوما بان لكم نور الدين العواج هو اللي قال دولة الاستبداد وكذا إلى آخره، والسيد يتكلم على الناس راه ضربوا ب20 عام ديال الحبس في الريف ما دايرين والو؟ كيفاش؟ واش ما بانش لكم بأن داك استبداد؟ واش بنادم تيقول لك بغيت السبيطار وبغيت الطريق وكذا إلى آخره، ما سرق ما هرس ما ضرب ما والو، وتتشدوا حتى وتضربوا ب20 عام ديال الحبس؟ واش ماشي دولة استبداد هذه؟ كاين شي واحد يقدر يقنع العالم بأن هذه دولة ديال الحرية وديال حقوق الإنسان؟ وانتم عباد الله، وترى مواطن صرفق رئيس، صرفقوا عرفتي يصرفقوا صرفق الرمز ديال الدولة، عطاوه 3 شهور ديال الحبس. 3 شهور ديال الحبس، وطلقوه عاد جابوا المحاكمة وعاد عطاوه 3 شهور ديال الحبس، وانا متأكد بأنه يضرب فيها واحد شهر ولا شهر ونص وغيطلقوه. نتوما السيد تيغوت يقول لكم عباد الله هاد الناس معتقلين، كيف ما العالم فيسبوك والمنظمات الحقوقية والدولية تتقول بأن المغرب الدولة باقي فيه التعذيب. واش بغيتو نديرو حنايا؟ وسيروا شدوا الامم المتحده قول لها تتهيني مؤسسات كذا، وسيروا شدوا الصحفيين الغربيين اللي تيضلوا يكتبوا لكم التقارير وقولوا لهم نتوما الصحفي فلان وفلان وفلان ممنوع تدخلوا للمغرب، تدخلوا غنحاكمكم غندخلوا لكم الحبس كما درتوا مع نور الدين العواج. زعما كان شويه ديال المنطق. انا الرساله ديالتي الناس الحقوقيين الله يجازيكم بخير، راه الا بغيتوا تربحوا نقاط مع هذا المخزن خرجوا من الملعب ديالو، الا شد شي واحد ما بلا ما بقاوش عنده المحكمه وترافعوا عليه وكذا الى اخره والمسطره والقانون ويقول وكذا الى اخره، هذاك الشيء غير خليه قولوا له صافي ديتي هذاك الله يسخر، حنا راه نناضل في الشارع نشوفوا الاخر اللي من بعده.
بقيتو غاديين معاه في هاد السياسة ديال لا، وعندك تقول هادي راه يعاقب عليه القانون وكذا، وعندك تقول هو إهانة الدولة كذا. صافي هو راك هو دابا نتايا يقول لك راه شروط واخا ماشي شروط، تقول له لا شروط راه هو الحكم، يقول لك بيلانتي تقول له لا ماشي بيلانتي، بزز منك تقبل. وهذا هو اللي واقع الآن في الملف ديال الصحفي الريسوني. الصحفي الريسوني هو قبل بهذاك الملعب ديال المخزن عام هو تيتسنى فيهم باش يديروا المحاكمة ويجيبوا الشهود ويجيبوا كذا إلى آخره، ولكن في الآخر اكتشف بأن الملعب كله ضده. شنو غيدير؟ فصافي خرج من الملعب. شنو خرج من الملعب؟ هو رفض كل شيء ودخل في إضراب على الطعام وتمرد على هذا الشيء كامل. وهذا هو اللي كان خصو يدار مع المعتقلين ديال الريف، وهذا الشيء هو اللي غيقدر يبين للعالم ويبين للشعب الحقيقة ديال الدولة. عاد تقول لي لا خص بنادم يمشي للمحكمة ويدافع على راسو ويدير المرافعات وكذا خيره كما قال المهداوي. وفي النتيجة في الآخر شناهي؟ داكشي باش يحكموا عليك ولا يحكموا عليك. ها هما الريف تراجعوا، ضغطوا عليهم المحامين والعائلات ديالهم والحقوقيين وكذا الى اخره، وفي الاخر شنو كانت النتيجه؟ 20 عام ديال الحبس. شنو كنعطيهم الاعدام زعما وخفوا عليهم 20 عام ديال الحبس. وبالتالي اكبر اكبر ضربه ممكن توجه لهذا المخزن هو انك تخرج من الرقعه اللعب ديالو، ما تلعبش معاه في التيران ديالو. صافي خليه يعتقل الناس اللي يعتقلوا ديه، ما دير ليه لا محامي لا والو حتى شي حاجه. انت هذيك القضيه بقى تتكلم عليها في الاعلام، وقف في الشارع وناضل داخل وخارج المغرب وكذا الى اخره، وتستعمل الانسان جميع الحقوق، والناس تعلن بانها راه كذا. وحتى محاميه تيسلخها بوليسي في الزنقه علاش دارها وقفه فاش كانت واقفه قدام شفيق البراهمه اللي سميتها سعاد. تا واش وتمشي وتدخلوا للمحكمه وترافعي على الناس وباسم القانون والفصل كذا. اسمحوا لي زعما كان انا تيبان لي والله اعلم انكم تعطون لهذا المخزن لهذه السيدات الشرعيه من خلال الاستمرار معاه في هذه المزالة هذه وفي هذه اللعبة هذه. وبالتالي أبسط ما يمكن يدار هو أنكم تنسحبوا من هذا الملعب هذا وخليه هو يجي يقلب عليكم، خليه هو المخزن يقلب. وهذوك اللي شادهم راه الريسوني لا يموت راه يموت. واش نتوما دابا إلا جبتوه للمحكمة تزيدوا ليه في العمر؟ السيد إلا مقرر يدير إضراب على الطعام راه يدير إضراب على الطعام، إلا يوقفوا راه يوقفوا، هذاك أمر ديالو خاص. دابا حنا جايين في نور الدين العواج والآخر والآخر والآخر. وبالتالي النصيحة ديالتي خرجوا من الملعب ديال المخزن. نجح المخزن انه ياثر كل شيء في الملعب ديالو والقوانين وكذا الى اخره، وبالعكس ولينا تنمارسوا على انفسنا كمناضلين ولا كحقوقيين ولا كسياسيين ولا كاعلاميين، تنمارسوا واحد الرقابه كبيره جدا حتى اصبحنا نحن ديكتاتوريين اكثر من الديكتاتوريه ديال المخزن علينا. ولينا حنا تنمارسوا على رؤوسنا الديكتاتوريه اكثر من تيمارس علينا المخزن. الله يسر امور والله يوفق الجميع. هذه فقط جات خطيره وتنتمنى الحريه لنور الدين العواج. نور الدين العواج كان في الزنقه تيفرش، دابا راه مفرش في الحبس. هي ما شنو الفرق؟ تقول لي وانت يا راه عايش برا وعايش في الالمان، حتى حنا راه مفرشين هنايا، حنا مطفرين ودابا يلا الله يدير شي تاويل الخير وصافي. يلا تبارك الله عليكم.